الختام مع حضرتك، لكن بس اريد بالعجل وسؤال هيك نخلي ختام للحلقة، لان دائما يقول لك ختامها يكون مسك وحلو. سبحتك هذه كهرب والشاهول مالها ذهب لو الماس؟ لا ذهب. ذهب. ايش قد سعرها؟ 5 ملايين؟ 10 ملايين؟ حياتنا هنا معدومة مو مثل باقي البشر، وقعد من 11 من الليل انا اشتغل بالطابور وبنيتي تسوق يا هالزمان دعمها كسر. ملايين؟ ما اعرف. تسمح اشيلها للمشاهد يشوفها؟ هاي هديه؟ لا والله هذه يعني زوجتي اشترتها لي. تعبانين مع الشغلة هاي التعبه، شتاء قيض، يعني هو احنا حتى اطفالنا هذا تشتغل يعني من 1 ل 12 الظهر، يعني طفل ها صغير الله اكبر يعني ما يشوف النوم. يمكن بها عطر طيب. والله بعد عطر انا دائما اخلي عطر كارتير يعني فرنسي. فرنسي. الناس قاعدة تعطينا ترحم علي، الناس ترحم علي. ليش ما حد فقدنا؟ ايش فينا احنا مهاجرين؟ احنا منين جايين؟ ليش ما حد فقدنا؟ قاعد نحكي ملينا والله ملينا من العيشة هذه. فمن مثلك غنى ما اقدر احكي، غرقانين والله. الله يزيدك. طيب تستاهل. اكيد يعني احب انا اعطر الكل العراقيين، شكرا جزيلا. شكرا. احب الخير لكل العراقيين، وانا اعرف العراقيين ناس ذواقه وناس محترمين يعني. تعالوا شوفوا السوا بالفلوجه، تعالوا شوفوا شلون كله قصف بالبراميل، لا عيشه لا غيم، لا نقدر نطلع لا نقدر نروح، نريد نروح نسوق لاطفالنا ما نقدر. الله اكبر عليك يا المالك، ما نخاف من الله ايش تسوي بينا، شبابنا كلها قاعدة لا شغل ولا عمل، منين تعيش؟ واطفالنا كلها تقتلت، انترست المقبرة، نساء واطفال. قال مثلا حتى هو متعفف، لكن من يقتني له حاجة انه يداريها، ومن يلبس ملابس مرتبه، وهذا عشرنا بالعراقيين. بغداد عروس المدن ترى، هذا من انا دافع احب بغداد.